فيصل وعبد الله يحفظهم اخوتي الكبار، وست بنات احنا يعني خواتي ستة. وانت صغير. اي، وسيد سعدون الله يرحمه قال لوالدي، قال راح يجيك ولد سميه على اسمي. فاجيت انا حتى عبالي ما اطلع متدين يعني. طلعت على اللي يسمونه. طلع السعدون الساعدي. اي، فاتشرف بهذا الاسم، والاسم هذا لام يعني خبل علي. صحيح، لا يقلك يعني. ايه، اسم مميز يعني، ماكو واحد اسمه سعدون، بس انا سعدون جابر. اي صحيح، مع الفارق يعني. اي. ما يقول. تعرف تحية سعدون جابر المحترم، هاي القامة الفنية الكبيرة. طبعا طبعا. إيه. زين، شنو الوقت اللي تمنيت انه تنولد بيه؟ انت يا مواليد بالبداية؟ هي نفس الطاسه نفس الحمام كلها، بيا سنة نولد نفس الشيء، واللي يجي من الله نعم الله. انت 95 مو؟ انا مواليد 1995. زين، ال 1900 فرقت يعني عن ال 95؟ مو لازم اقول لك 1900. اخاف 1800 يعني. 1800 وايد، الدولار صعد. اي صحيح. بيش الدولار اليوم؟ يعني كافر. محل الولادة وين؟ انا بغداد، مدينة الصدر، قطاع 60. وما زلت بمدينة الصدر؟ لحد الان مدينة الصدر، ما اقدر اعوفها. زين، المهنة اللي تمنيتها، شنو تمنيت تكون مهنتك قبل؟ والله ما عندي مهنة حتى. يعني انت وصغير انت تصير مغني لو ما كان ببالك؟ والله انا من زمان يعني هاوي الطرب، من زمان يعني وانا صغير احب اغني، نصفق بالشارع. وهي جت بيدي بعد. زين، شو تمنيت تدرس والظروف ما ساعدت؟ الحقيقة انا خلصت السادس ابتدائي. يعني كان عاجبك تكمل؟ اعلام كنت يعني، اعلام. اختصاص مثل مهندس، فما وصلت للسادس، بالسادس وصار بنشر عندي وانقلبت السيارة والحمد لله. مرة دار حقه بعد بطلنا. زين، ما تفكر انه تكمل بيوم من الايام؟ بعد ما تقدر تكمل، لان الظروف ووقت ماكو وشغل حفلات ومتي بصموناتي، واحد لا يلمهن. صحيح. شو يسوي الدراسة بعد اذا عنده؟ مو؟ اذا موجودات بعد دراسة يسوي. زين.